كل الله مقدر هذا الشيء. مرة ثانية نعتذر من الشعب العراقي والجمهور اللي حضر ونشكرهم. ايمن، ما سالت، ما استفسرت شنو موضوع طرد؟ ما هسه يعني احنا بيا حال، يعني تفسير. بطل بطل بطل. وياك قصدي، انا وياك زين، بارك لك والله. بطل ايمن، بطل. السؤال هذا ما دعما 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 والله. مو يدعمني، يدعمني وما يدعمني، يعني بعد طلعت السبب، انا اكيد احد اسباب. ايمن ايمن، لا لا، مو سيطرة، ما قصرت حكم. بالامانة والكل راضي عليك والكل يشيد فيك والكل شاكرك، اعلام، جمهور، رياضيين، الكل وياك. ايمن، انت بطل. لا، احد اسباب الخسارة اكيد يعني. لا لا لا، ابد ابد، انت عريس البطوله، انت عريس. وفدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى.